اوديكم لطيور نادره، يعني طيور ما موجود من عندها، بس في شيء كلش قليل. هذا الطير اسمه طير الفنجز، بس شنو هذا؟ هذا الفنجز مو هذا العادي اللي موجود عندنا، لا. هسه راح نروح نشوفه، ما موجود اصلا، يعني جايبين يعني واحد من اليابان، جايبين واحد من كوريا، جايبين واحد من الدول كلها. هسه نروح نشوفهم، يلا تعال. يلا. شوفي بابا، ذن الفناجز اللي عندنا موجودة بالبيت، بس شنو ذن باشكال، يعني الشكل ما موجود. مو وذني طبعا جايبين واسعارهم كلش غالية. شوف اشكالهم شلون حلوات. باي.